تاريخنا زجمر أب حدا بيت تمرتي زتمهر تشيرين زتبهال قوال أنا رأينايو تشيرين أبتي بيت تمرت مزلو تمهارو كلهم استقانات بقى أنا ترايك إزز أنا بلد أول تمهارو إنا جنقون تستوعل تعبيتني قوالي إذا قل عن تمهارو تراي زي كونسي نتي دايركتر كوننتهم ممهران استملس عينت أي نبرت جن أزي خلو زتقبر سقلا زي كونسي أبا أبتي كبابي هبوبن عزيز فرحنا يقبنيات كوجلا مرعش لزنبري بزي مغنيات أبت بيت تمرتي ما نمكن عيدو كريا ويكعاك قصع زدفر أي نبرن وطوم ممهران ون كابز مصوم تقطعن مرحاق زتقبر كله كام زي رأيو يوم زحلفو فتنا تفتنا زيرو انت مسياون اتي ماركي تغيرو اتي فتنا كتدفن ألوه كاب علاتات حادة معالتي إذا سقابنيا قلعا كم زلمدتو بأسي أبي ألو إنا بلد نحنتي تمهاريت أبتفوق نغتب بأسا كتنخخات جمر إتا من مزي قبرتا مسكين تمهاريت بحيلي انت دفعا إتا تمهاريت مستي قول انت قاج أمو شعن شعو كاب رأسها بزحدا مفسيسو نفسها سحتات ودو انت خونا جن إتا مسكول انت قاج أزود قد تمهاريت ناتا أبوون زخون عين ترهرها زي بلو حدا قنيا قنصالي كم زخونا فزي ما يتفلتن درامانا ون عبزي زجمر إتا زتهارمت قولعا أبا دوهاني بحل انت خونا جن أبناي قبرنا نيثت عالم وشتئي مانم بشم أي سوعن كل ساب كوبلين ويكع عشيت أن إلم يوم زوعوه إذا شمو تراينا بحتو سب بفرحين من قدقاتن نمسن بعدن أخوليو كمتي سبات زبلو انت خوينو كوبلين نبحتو ملئناي مافيا قجلا سأراري قناي متفع حيلي ألوه عبيتينا مافيا مرحتو وناتو شم انت سمعو أبزلو أيو شنتم زمالكو اتي ناقر بزبلت أمش تراوز قبرو دما مبزحتو إساب شمونبر قصر يوم بزي مفلاتم بوليساتو ون شمو كام مفلات زحالفة ملكعو بعين امرئ ما يفلطن بتوساقي اتي مفرحة قنصالي باكيج نستبهل ناي قبرنيا قجل سرح قصر حدا قنصالي انتخون نايتي قجل وانا مرحي بعلو نكوبلين عزيز فرحو جن مرحي سلا زخوانا مفرحو اي فلطن ابزي قجل وشت دما جانك من زبال حدا من اسيابلو ازي من اسي ناي كوبلين صراحة نفرتن النار آيه زدنقن زقرملن انتخون حلمو حدا معتي كم كوبلين زفراح فلي حيل زلو ساب مخاني قن السو حجي اب تقجله استنعقن كبر زي بلو ابالي كاب علاتات اب حدا معالتي نقجلهم تحابيو حبرتها زئكب سلا للبوليس ايدني ايد حزوه لايتي قجله مراح دما اتي فرح جانقمين مفتان إلو ازي بوليس بيد كاجرس إلو تأزازيهو انت خونا جن بوليس مقتال قليل سلا زي كونا جانج من فريحو ااداو كنقطقط يجمر تزاز من فصام ابي وانت منات اتي مراحي بنعقد كواردو انت بالكوبلين بزقرم ጨከለና بقدميت بمقعاز اتي كارا تقبلو نت بوليس بحد غزه هيوت يحلفو ابتي بوتاز نبر سباتون بتي كنتات سنبيدم افم انت حزو مرحي اب جانجن كوبلين منغوزل سماين مريتن افلالاي بزقبا يردا انت وخنا جن ازي افدقاو عالم ጨካን ዝኾነ ቀንጻሊ ናብ ገዝኡ እንተ ኣቲ ምስ ሰበይትን ጓልን እንትኸውን ፈጺሙ ዝተፈለየ ሰብ እዩ ኩሉ ግዜ ፍሽኽታ ዘይፍለዮ ሓሪፍ ኣፍቃሪ ኣቦ እዩ እንተ ኾነ ግን ሰበይቱ እዚ መፍርሒ ስርሑ ኣይትፈትዮን ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወቶምን ገዝኦምን ዝኽሰት ሓደጋ እናሓሰበት እናማረረት እያ ትነብር ازي كمزي لانكل بصبعيتو جانجمين ناب مرحي ام كيدو بجخا سرح حبن قالي ناب هوسبيتال اتيا باسجكالي كنزي بيدلين ايلو يلمنو ابتي الشعق زائتي مرحي بوشتو كفو سراح انا وطنا نبره لكا ناي كوبلين تفوتاينتن حيلن ابتي قجل وشتي انا عبي ممزو سلازغنو كتفو وسينيو سلازي ازي اقاطامي بمتقام نجانجمين زي تصبيو حدقنيا سراح يهبو كيدمون عرق كوبلين قتل يبلو جانج ازي مسنبد زينا انت سمع بخفق ولا كوا انت سنبدا جن نقالو حكمنا قبل كم سمع وزعي كلا امر زعي نبر جن بزحزن كونتات جانج بحبو كيدو كوبلين مقتل وقي خفتلو كوبلين بتنقر ولا كوا انت تقرم اتيز مصمت كعتي ملؤن ملؤ ممكات جمر جانج مين قنا لمد زي بلو دخم مخانو سلازفلت كوبلين بشللتنتيو زواقو نيرو جن ازينا كوبلين مزنقاع نجانجمين زي يركب عدل يفتقل امو جانج زلن زي لن حيل تتقيمو بمقلاس اما ترشتا عركو كوبلين بزي تسبي كونتات
ኣብ ክሳዱ ከባቢ ወጊኡ ይገላግሎ። ብድሕሪኡ ጃንግ ስርሑ ምስ ወድእ እናሃደም ናብ ናይ ሓለቆ ቢሮ ብምኻድ ዝበለኸኒ ፈጺመ እየ ቃል ዝኣተኻለይ ንጓለይ መሐከሚ ገንዘብ ሃበኒ ይብሎ። መራሒኦም ግን ምክሓድ ልምዱ ስለ ዝነበረ ብሓደ ግዜ ክሒዱ ይቕሬታ ግበረለይ እምበር ከበካ ዝኽእል ኣዝዩ ውሕድ ገንዘብ ይብሎ። ኣብቲ ሽዑ ግዜ ጃንግ ሕልቃኑ ገንፊሉ ኣእምርኡ ይስሕት እሞ ምስ ሓለቕኡ ናብ ውግእ ይኣቲ። ጃንግ ዝፈትዮ ዓርኩ ስለ ዘቕተልን ገንዘቡ ስለ ዝከሓዶ ከም ሓዊ ረሲኑ እዩ ዝዋጋእ ነይሩ። ስለዚ መራሒኦም ክጻወሮ ስለ ዘይከኣለ ብኻራ ኣብ ብዙሕ ቦታ ወጋጊኡ ይቐትሎ። ካብኡ እቲ መራሒ ኣብ መጥረሻ ተንፋስ ከሎ ጃንግ እቲ ገንዘብ ሒዙ ከምልጥ እንትብል ኮብሊን ይመጽእ። ግን ድማ ጃንግ ሽጉጥ ሒዙ ስለ ዝነበረ ኣፈራሪሑ እቲ ገንዘብ ሒዙ ይስወር። ግን ሽዑ ንሽዑ ፖሊሳት መጺኦም ናብቲ ቢሮ እንትዘልቁ እቲ መራሒ ብደም ተጨማሊቑ እንትጸዓዓር ኣብ ጥቑኡ ድማ ኣብ ዓለም እቲ ጨካን ዝተባህለ ኮብሊን ጠጠው ኢሉ ይርኢዎ። በዚ ምግጥጣም ድማ ዝቐተሎ ኮብሊን እዩ ኢሎም ይፍርጁ። ኮብሊን እውን እንተኾነ እቲ ሓቂ ንምርዳእን ንባዕሉ ንምክልኻል ዝኾነ ዓይነት ጻዕሪ ኣይገበረን። ምኽንያቱ ሓቂ ኣብዛ ዓለም ሓደ ግዜ ዋጋ የብለን። ኣነ ኣይኮንኩን እንተብለ እውን ማንም ኣይኣምኖን። ብተወሳኺ እዚ ናይ ግጥም ዓለም ኣዝዩ ስለ ዝሰልቸዮ ክገላገሎ ደልዩ እዩ። በዚ ምኽንያት ኣብ ቤት ፍርዲ 8 ዓመት ተፈሪድዎ ናብ ቤት ማእሰርቲ ይወረድ። ድሕሪ 2 ዓመት ናይ እስራት ጻኒሒት ሰበይቱ ንጓሎም ሒዛ ክትሓቶ ትመጽእ። እንተኾነ ግን ዝመጸት ክተጸንዖ ዘይኩነሲ ጓል ገበነኛን ቀንጻሪትን ተባሂላ ሽማ ንከይበላሸ ኢላ ርክቦም ሙሉእ ንሙሉእ ክተቋርጾ ምዃና ንምንጋር እዩ። ኣብዚ መንጎ ግን ነቲ መራሒ ዝቐተሎ ጃንግሚን ናይቲ ጉጅለ ሓድሽ መራሒ ብምዃን ስልጣኑ ተቆጻጺሩ እቲ ጉጅለ ምንም ምሕረት ዘይብሉ ናይ ኣዝዮም ጨካናት ጉጅለ ገይርዎ እዩ። ታሪኽና ካብዚ ንድሓር ግዜ ይነጉድ እሞ እቲ ኣዝዩ ጨካንን መፍርሒ ዝነበረ ኮብሊን ን8 ዓመታት ዝኣክል ካብ ዝተኣሰረሉ ቤት ማእሰርቲ ተፈቲሑ እንትወፅእ የርእየና። እንተኾነ ግን ኮብሊን ካብቲ ቤት ማእሰርቲ እንትወፅእ እቲ ቀደም ዝፈልጥዎ ጨካንን ደም ዝጸምኦ ሰብ ኮይኑ ኣይኮነን ተመሊሱ። ሕጂ ሙሉእ ንሙሉእ ተቐይሩ እዩ። ዝደለየ ነገር እንተሃልየ ከም ማንም ተራ ሰብ ብሰላምን ህድኣትን ምንባር ጥራይ እዩ። እንተኾነ ግን ናይ ቀደም ትዝትኡ ምሸት ድቃስ ክኸልዎ ይጅምሩ። ብፍላይ ናይ ጓልን ሰበይትን ናፍቆት እንትብርትዖ ሓደ መዓልቲ ምሸት ቅድሚ 8 ዓመት ሒዙ ዝኣሰሮ ችሆይ ዝተባህለ ፖሊስ ብምኻድ ሰበይቱ ዘላቶ ቦታ ንኽነግሮ ይልምኑ። እቲ ፖሊስ ችሆይ ግን መጀመርያ ናይ ኮብሊን ምልዋጥ ከኣምነ ኣይከኣለን። ስለዚ እቲ ፖሊስ ችሆይ ብሓቂ ተለዊጠ እየ ዝትብል እንተኾይንካ ሕጂ ናይ ገበን ዓለም ዝመርሕ ዘሎ እቲ ሓድሽ ሓለቓ ጃንግሚን ንክሕዞ ሓግዘና ዝብል ሕቶ የቕርበሉ። ኮብሊን ግን ካብዚ ንድሓር ናብ ናይ ገበን ዓለም ክምለስ ስለ ዘይደለየ ሕቶ ውድቂ ይገብሮ። ድሕሪ ቁሩብ መዓልቲ ግን ፖሊስ ችሆይ ሓደ ኣገራም ዜና ይሰምዕ። ሓደ ሰካራም ሰብ ኣብ መንገዲ ንኮብሊን ረኺቡ ብዘይ ምንም ምኽንያት ብቦክስን ብጽፍዒትን እንትሃርሞ ኮብሊን ግን ምንም ከይተኸላኸለ ገጹ ክሳብ ዝሓብጥ ከም ዝተሃረመ ይሰምዕ። ፖሊስ ችሆይ እዚ እንትሰምዕ ኣዝዩ ይስንብድ። ምኽንያቱ እቲ ናይ ቀደም ኮብሊን ተትኸውን ነይሩ ኣይኮነ እንደ ኢዱ ዘለዓለሉ ሰብ ኣብ ጽላሎቱ ዝዓርፈ ሰብ እውን ፈጺሙ ከም ዘይምሕሮ ይፈልጥ እዩ። ካብኡ እዚ ሰብ ብሓቂ ተለዊጡ እየ ኢሉ ንክኣምን ይገብሮ። በቲ ኩነታት ዝሓዘነ ፖሊስ ችሆይ ብጽብሒት ንግሆ ብናይ ባዕሉ ተለዓዓላይነት ከይዱ ንኮብሊን ይረኽቦ እሞ ሰበይቱን ጓልን ዝነብረሉ ኣድራሻ ይህቦ። ኮብሊን እውን ድሕሪ ብዙሕ ዓመታት ሰበይቱ ኣብ ዝኸፈተቶ እንዳ ጽባቐ በሪ በጺሑ ናብ ውሽጢ እንትዘልቕ ሰበይቱን ጓሉ ካናን ይርአየን። ድሕሪ ናይ 6 ዓመት ስቓይን ናፍቆትን ስለ ዝረኣየን ዓይኑ ብናይ ናፍቆትን ተሓጓስን ንብዓት ይምላእ። እቲ ዘገርም ነገር ድማ ሰበይቱ እውን እንተኾነት እቲ ኩሉ ዓመታት ካልእ ሓዳር ከይመስረተት ጓሎም ካናን ንብሕታ እናዕበየት ምጽንሓ እዩ። ንስ ግን ከም ኣቦ ክሕልየንን ክንከባኸበን ብዘይምኽኣሉ ውሽጡ ጣዕሳ በሊዕዎ እዩ። ንሰን ኣብ ውሽጢ ክህልዋ ግን ሓደ ዘይተጸቢኡ ራብሻ ይፍጠር። ሓደ ሰካራም ዓሚል ናብቲ ስርሐን ዘሊቑ ብምእታይ ኣብ ናይ ኮብሊን ጓሉ ስርዓት ዝጎድሎ ነገር ምግባር ይጅምር። እዚ ዝረኣየ ኮብሊን ናይ ቀደም ባህሪኡ ተላዒልዎ ነቲ ሰካራም ካርሞ እንትትስእ ሃንደበት ግን ሰበይቱ ኣብ መንጎኡ ኣትያ ጠጠው ተብሎ። ኮብሊን ናይ ሰበይቱ ገጽ እንትርኢ ብቕልጡፍ ሕርቃኑ ተቆጻጺሩ ንባዕሉ የረጋግዕ። ዋላ እኳ ባእስን ህውከትን ድሕሪ ገዲፉ ዝመጸ እንትኸውን ንቤተሰቡ ዝነኽአ ግን ትዕግስቱ ዝፈታተነ ኮይኑ እዩ።
أبزي منغو كان بلح قوال سلازخونت أب أديان أبزقاشا سب منغو حدا استحب أمشتر كام زلو بقلت افتقنزب أدي أجن أتي نجار نكينك حلاناي قدم قرب عركنا أي إلى تلاليا إتا هسان كان أجن كابتي سب أي سلازل حنن زلوا مسكنا ختقلت سلازداليت نأديا حبيرنا درار كيبل عنا إلى درغتبي بزي دما سلستيوم حبيرهم درار المبلع يقددو أبزي منغو كان أزي سب نأدي يفوتيا أي إلى سلاز حسبت كلتيوم نمقرب تزعر أنت خلقن بسبحيتو أديا كوبلين نبحتو رخيبا كابزن ندحرر كابنا يقوالنا هيوت ملئ نملئ كتلحق يدلي قوالي سليناي أبا أحمق تاريخ كتفلت فزيما أيدلي مخنياتو نسخة أنتاي كم زنبرخا أنت فلتا أب قدم سب كنعناك تخيد أي تخلن أنت بلو نققرا ناي كوبلين لبي يقصده بزي مخنيات بسبحيتو كوبلين نقوالو ناي مترشتا مسنابت هيا بقزيقو نزل ألم كسنابتا نابي تمرتا يمرح شعقن بزحزن كنتات هاندبت حانت مكينا مزيئة تقجو اتي أوتيستا بغلطوف نكوبلين ناب هوسبيتالي وستو أمو كابو ناب كالتات أكا أتس لزيدلي دقاقيمو يغليتا حاتو زغف أتشقر انتهالي ندواول إلو ناي بيزنس كاردم تلواويتهم يفلالي كوبلين سبورتنيا سلازنا برا تا مكينا بزح قولاتا يبزحتلن انت خنقن كوبلين اتي أوتيستا نمن كام زسارح أي فلتن اتي أوتيستا نابتي حلقو ناي كوبلين قدم عركو جانجمين كيدو ناي كوبلين كاردي يرئيو أبتي شعق زا جانجمين بسنبادة قوز يرهز لكا بزي شمون تعمت نحلقو مكأتي لسرحة قبن تشكي ملو نابيت مأثرت كام زاتين حجي كام استفتح ترديو اتي حدا قنيا سب اندحر تفاتيحو برقص نعين مبق علي مسيئلو بفرح يرعد كابزن دحار ناي كوبلين أبتي كبابي مهلاي تراي نجانجمين سلامي خلقو انت قناقن نسوقت نقص كيدوناي من قفات دفرت سلا زي بلو سبات ليخون كوبلين نكتاتلو يأزز بخالق قص ناب اني كانا انت نمسئ اتعد أبقى نقولا زمس الله هيا برئيا نمتاي تقبل كي إلا آزيات قطع شعوقن اتهسان أنا حريقة أدي كل جزء مساقي انت نبرج انك تنفرحنيو زسمعني انت خناقن مزي سب أي وحدات سكنت أو انت بل سلام اندحنتنيو زسمعني تبلا اتعدو نايقولا نقر سامعا آزيات قرر أب متقرشتا لناي قوالا دليت إيد تهبمو شعو مشيت ناب كوبلين كيداس أغرو بقزا إيدا الناس تخاخلت كابزن دحار استفتر يفتر ناي قوالنا تسفا كبلي تسألمت قال إتاي اللي تبلو كوبلين كعامس قوالو نمقرب عدل بمركبو إنا تحقوسا قالو يهبا انت خونا قنزي فلت التنقر كوبلين اتهم قبلنا نياتات ولا كوا انت قدفهم نسام قن نعو أي قدفون بسبعيتو كوبلين عدتاو سرحو الناس رحكالو اتهم ناي جانكي من اللوقات مزيئهم يخبوه اتي حدا مزيئو بوكسي انتهارمو كوبلين قن زعاتيك على حاسيبو كيتا خلا اتي باتري بداستا يقبلو حجي نحقو عابي نقر نبيت سابو دحنا ترايس لازنبرا سنو نخيسو كأنزو يخلو كابزين دحار ناب جانك من انت نملس نسباتو تختاتلو إلو ولا كوا انت لأخم نسام قن هاري مموس لازمتو عزي قطع ممو يهارمو انت خونا قن كوبلين زخونا عين سقون تزي موسادن سقويلو مرامو انت سمع ازي ناي قدم أنبسا بحقي سنو مليقو اي إلو مما نجمرمو أأمرو إرقاقع انت خونا قن ازي سلامو بزح عيس أنحن تاريخنا كجمر كل زرعنا يا تعبتنيا تمهاريت ناجانك من قواليا ناي أبا أقول بيت أمامنا كل جزء تخمات تمهر استنقلات عن استدقع والعنبات ناي كوبلين قالوا كان دمست مهر أبز بيت مرتيا كاب علة حادة معالتي كم تزل مرتوء تعبتنيا تمهاريت تخمات تمهرو انت الساقي تاجقنا كان أبقد مئة طويلة تقبراتك أوما أبقد من سبب مورا راز حرقت ناي جانك من قالوا كان بحاجة فئة انت ودقا مستي بدحري أزل كلن تقاج أمو كاب رأسا دم فلاس جمر زي ورك عاب قلتوف نابتي تعبتني أبو أجانجمين يبزح قالوا سب مقدأ السمع أجانجمين دما أن هادم نابتي بيت مرتي مز مو تقلعا تقولي أدو أبك كندم بال نتي دايركتر تممران انت مهرن زي ورك بيت مرتوز أي اندحر تسمعو نقول لكم لقاقي ما إزت فوقكم إلو أفهم لك حزي كبر نتاقلعا بعلا أنات أو تتكام زودقات كيرم لك مسكرو يقدده
أتي مسكين كوبلين دما سلأتي قداي كملكتنا بوليس طبيعة أنت خيد بتينا ما فيها مرحينا يجنزب حيل مغنيات أتوم بوليسات زخون عيت مرمرا كونا مصراي كي جبرو أتي مزقبي عزي ومو أتي تاريخ منهم كم زيت فترة غيرهم يحلفوه انتو خناقن أبزي خل فرح منغو أتي حقيك تحبق زي خالد حانتي دفارتا مهاري تركب مو أتي مشتر كلو نكوبلين تنقرو ناي جانجمين قالوا نكانا كنا إلى كم زدفأتان بزي مخنيات بدحري أمنس نبرك ولن تقاجا كم زودغت تقلصلو كوبلينون أتي استعفنا مشتر أنت سمع دومي فلح بقلت أوف أتي نقرن من رقاز نابتي ناي ممهران بيرو يمرح انتو خناقن إتا ممهر بفرحي إنان كاتكاتات أنا منم نقر أي فلت إن بمبال حانت تقالن من نقر فقادن ياكي خنا تتعرف كوبلين كعسبات اتنقر فريحم أن حب ومخانو انت رداء يتي حقين مرداء كبل تراي بعلو نابناي جانجمين قالو يخيد انتو خناقن قنا نابقو كدمين بسحو ناي جانجمين حلوتي هرمو وأمو ناب جانجمين دويلوم كوبلين نابناي قالو بيت مرتكام زمساء ينقربو شعو جانجمين تعقستو يودع أمو إذي ساب كعرف أي كالن بقى قز نقز كنقافتو قالنا إلو يوصل بقولت أفنتهم تأكنا سباتو حجي ناب هوسبيتال كيدهم سبيتو نقول عقيتهم أمس أولي إلو كأت انتظاري محالف بتأزازو مسارات سباتو ناب هوسبيتال كيدهم نسبيتو نقول عقيتهم اتي تكبر فيديو كاريسهم نكوبلين الأخلو جن حارزي تردقوا النقر نكوبلين كاب بيتسابو زبالس أزقون عينت كبار نقر زي مهلاي بيتسابو اندحر زي اللي نس مالت أم مدرسونا من نقر زي بلو نبر مالتي كابو نايتم عقدت فيديو أبسلكو انترئي أبوشتو تحابيز نبرا سقطا بني نيتقف أمو بمتكو تيج أكان أراويت مننتو كابزلك أسلي نقح كابو كوبلين من مجزا كيد فأكتا ناب صلاعتو يخيد أمو نابتوم بزحات مافياتات زليلياتي بدحريقو حد أب كدمي تتغز بلد صلاعيقو واقع خافل يجبر كوبلين زرخبو كله بوكسي انهارما أبو حد دقايق وشتي اتي من محالفي بريساي ملؤو እቶም ዝተረፉ ማፍያታት እውን ናይ ኮብሊን ዘይእመናይ ውግእ ብቕዓትን ጭካንን እንትርእዩ መሳሪሖም ደርቢዮም እግረይ ኣውፅን ኢሎም ምህዳም ይጅምሩ እዚ ናይ ጨፍጨፋ ወረ ናብ ጃንግሚን በፂሑ እቲ ወዲ ብፍርሐ ከንቀጥቅጥ ይጅምር ምኽንያቱ ናይ ኮብሊን ቆጥዐ ባዕሉ ተዘይ ኣጥፊእዎ ከምዘይ ዝሕለሉ ብዝግባእ ተረዲኡ እዩ ካብኡ ንጓሉ ናብ ድሕነታ ዝሕለየሉ ካልእ ቦታ ንክዘዋወርዋ ትእዛዝ የመሓላልፍ ኣብዚ መንጎ ግን ኮብሊን ከይቀደሞም ኣይተርፍን ቀጥታ ናብ ናይ ጃንግሚን ገዛ ኣትዩ ኣዝዮም ብዙሓት ሓለውቲ ምስ ኣወገደ ኣብ መጨረሽታ ናይ ጃንግሚን ጓሉ ሒዙ ይድውለሉ ንጓለይ ጫፋ እንተነኺኻያ እዛ ናይ ዓይንኻ መዕረፊት ዝኾነት ጓልካ ደጊምካ ብሂወት ኣይትረኽባን ኢሉ ናይ መጨረሽታ ከቢድ መጠንቀቕታ ይህቦ ኮብሊን ገበን ኩሉ ገዲፉ ሰላማዊ ህይወት ክነብር ደልዩ ዝነበረ እንትኸውን ዝበፅሖ በደል ግን ኣብ ውሽጡ ቀቢርዎ ዝነበረ እቲ መፍርሒ መንነቱ መዲሱ ንከውፅኦ ኣገዲድዎ እዩ حجكن أبدي ناي مترشتا قدم كل حساب دموررات وسينيو انتو خنا كن حج ونجانجمين بعلو قز نقز مزيئو كوبلي ناي مكفاء دفرت سلا زي بلو سلطنك أزالتي حدا بحدا إنا مرز من الأخو تتو عيب بلن انتو خنا كنا بكوبلين زمزو مافياتات كلهم لكاكم قوزلي إنا رقفو أبو حدا غايق وشتي يودو أم مترشتا ناي جانجمين أمونن كاب كلهم تنكارز خنوانا تواقعي يمزن انت خونا كنسون اب قدم كوبلين تطقم بال ابيو بقليلو تسعيري قدمي ماتو جانجمين تحبي وزل تخكنيا ادراشا ينغرو كابو كوبلين حان سكندون كيباخنا قتا نابتي استباله بوتا يمرح نابو مسبصح غالي زلاتلو طراي ار ان الو يحطو ካልኦት ናቱ ቦክስ ዘይጣዓሙ ሓለውቲ መጺኦም ይረባረቡ ኮብሊን እውን ዝኾነ ዓይነት ምሕረት ከየርአየ ክልተ ዕጡቓት ብሓደ ግዜ ካርምዎ እንትመጹ ቀደም ካብ ክቡር መምህር ዝተውሃበ ካራ ኣውፂኡ ክወድኦም ይጅምር እቶም ዝተረፉ እውን እዚ ከም መብረቕ ዝቐልጠፈ ናይ ውግእ ስልቲ እንትርእዩ ብፍርሒ ደንዚዞም ኣብ ዘለውዎ ቀጢሎም ጠጠው ይብሉ ምኽንያቱ ስለ ኮብሊን ሰምዕዎ መፍርሒ ታሪኽ ብምልኡ ብሂል ዘይኮነሲ ትክክለኛ ምዃኑ ብዓይኖም ስለ ዝረኣዩ እዩ انت خونا جن كوبلين ونسب سلاز خونا اتي خلاي سراوت نبعتو ان تقافت سلاز نبره سونتو عزيز سلاز حاله حدا ما فيها كي تفلت ابدو حري مزيئو بخفو يوقو
موجود ጥራይ ከይኣኽሎ ኣብ መሬት ኣውሊቑ ክጨርሶ እንትዳሎ ኮብሊን ግን ፈጺሙ ኢዱ ከይሃበ ዘላቶ ናይ መጠረሽቲ ዓቕሚ ኣኻኺቡ ኻርኡ ብቕልጡፍ ይምንጥለ እሞ ነቲ ወዲ ኣብ ዘለዎ ይቐትሎ። ብኻልእ ገጽ ሓለቓ ጃንግሚን ጓሉ ንምድሓን ከም ጽሉል ጥራዕራዕ እናበለ ዋላ እኳ እንትኣለሻ ክረኽባ ስለዘይኻኣለ ተስፋ ቖሪጹ ናብቲ ህንጻ እንትምለስ ንኮብሊን ገጽ ንገጽ ይረኽቦ። ካብኡ ክልቲኦም ናይ ኣቦነት ፍቕሪ ዘለዎም ማፍያታት ሕድሕዶም ደቆም ንምድሓን ክብሉ ናይ መጠረሽታ ሞትን ሕይወትን ውግእ ይጅምሩ። እቲ ውግእ ኣዝዩ ጨካንን ኣድኻምን ስለ ዝነበረ ኣብ መጠረሽታ ክልቲኦም ብኽፉእ ቆሲሎምን ደኺሞምን ናብ መሬት ይወድቁ። እንተኾነ ግን እቲ ልጥጥ ሃፍታም ጃንግሚን ሙሉእ ንምሉእ ተሳዒሩ ብብርኩ ይንብርከኽ። እናንቀጥቀጠ ዝደለኻዮ ኩሉ ክገብር እየ፣ ንብረተይ ውሰድ፣ ጓለይ ጥራይ መልሰለይ እናበለ ንኮብሊን ክልምኖ ይጅመር። ግን ኮብሊን ቀዲሙ ናቱ ጓሉ ከይነኽኣ ድሕነቱ ኣብ ዝተሓለየ ሰላማዊ ቦታ ኣቐሚጥዋ ነበረ። ንዓ ዝተጠቀማ ጃንግሚን ንምሓዝ ጥራይ እዩ። ጃንግሚን እውን ናይ ኮብሊን ጓሉ ኣብቲ ካልእ ክፍሊ ሓቢእዋ ስለ ዝነበረ ኮብሊን ናብቲ ክፍሊ ኣትዩ ጓሉ ብሂወት ሃልያ መጺኣ እንትሓቕፎ ኣብዚ ሕጂ ዘሕለፈ መከራ ብሓደ ግዜ ተረሲሑ ብተሓጓስ ስቕስቕ ኢሉ ይበኪ። ድሕሪ ቁሩብ ጻንሒት ናይ ኮብሊን ሰበይቱ ምስ ፖሊሳት ትመጽእ። ጓሉ እውን ብኣስቸኳሊ ሕክምና ክትረክብ ናብ ሆስፒታል ትወሰድ። እንተኾነ ግን እቲ ኩሉ ውግእ ዘዳኸሞን ኣብ ብዙሕ ቦታ ዝተወግአ ጀግና ኣቦ ቃንዝኡ ሓይልዎ ኣብ ዘለዎ ናብ መሬት ይወድቕ። ብድሕሪኡ ተሲኡ ብኽልተ እግሩ ጠጠው ዝብለሉ ዝኾነ ዓይነት ትንፋስ ኣይነበረን። እቲ ኩሉ ከቢድ ውግእ ተዋጊኡ ኣብ መጠረሽታ ንናይ ጓሉ ህይወት ክብል ናይ ባዕሉ ነብሲ መስዋዕት ገይሩ ይሓልፍ። ካብኡ እቲ ጨካን ጃንግሚን ናይ ጉልበተኛ ዘመኑ ኣቢዑ ዝተረፈ ህይወቱ ኣብ ቤት ማእሰርቲ እናሕለፈ እናረኣናዮ ታሪኽና እውን ይውዳእ። ናይ ኣርማና ቤተሰብ እዚ መህንጠይን ልቢ ዝነክእ ናይ ኣቦ መስዋዕትነት ታሪኽ በዚ መልክዕ ኣጠናቒቕና። እቲ ቪድዮ እንድሕር ተመቺኩም ላይክ ግበሩ። ንቻነልና ሓድሽ ዝኾንኩም ድማ ሳብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ይኹኑ። ክሳብ ብኻልእ ከምዚ ዓይነት ሓሪፍ ፊልም ንረኸብ እውን ሰሰናዩ ንዓኹም ይኹን።